السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في قناة جديد توظيف مع ليندا ياسمين. ما قبل ما نبداو نقولكم حظ سعيد وموفق لكل أخواتنا اللي راهم يجوزوا في امتحانات شهادة التعليم المتوسط البيام. حظ سعيد وموفق يا رب، إن شاء الله ربي يوفقهم، إن شاء الله تكون سهلة وخفيفة عليهم يا رب. من قبل ما نبداو خوتي الفيديو لا سويت على فيديو، ما تنسوش دائما جام ابوني للقناه وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد ان شاء الله، وما تنسوش بارطاجيو لا فيديو الماكسيموم، خلوها تلحق للناس. اول اعلان توظيف نبداو به هو في وزاره البريد والمواصلات السلكيه ولا سلكيه. المديرية الولائية لبرج بعريريج يوظفون عون وقاية من المستوى الأول بالتوقيت الكامل بعقد عمل غير محدد المدة. الاختبار على أساس الاختبار المهني. كل تفاصيل أمامكم. آخر أجل هو 20 يوما بعد 15 جوان. مديرية الصحة والسكان لولاية سعيدة المؤسسة العمومية الاستشفائية بالحساسنة توظف طبيب عام في الصحة العمومية، كاين 8 مناصب، وصيدلي عام في الصحة منصبين. كل تفاصيل أمامكم. مديرية الخدمات الجامعية بجاية القصر توظف عامل مهني من المستوى الثالث 3 مناصب، وعون وقاية من المستوى الأول منصبين. كل تفاصيل أمامكم. المؤسسة العمومية الاستشفائية صدوقي عبد القادر سيدي بوبكر بولاية سعيدة توظف طبيب عام، كاين 9 مناصب. مركز تكوين مهني والتمهين ببرج بعريريج يوظف حارس، كاين 6 مناصب. ويوظف كذلك سائق سيارة من المستوى الثاني. ويوظف عامل مهني من المستوى الأول منصبين. Grand Bleu de sécurité توظف des agents de sécurité، كاين 2 بوست. في غليزان الفرع الولائي للتشغيل بغليزان، كل واحد راهو حاب هذه المهنة يتقدم لمديرية التشغيل بغليزان. صار للباي جارديناج بقسنطينة توظف 113 عون أمن، يعني 113 اجون دو سيكوريتي. هذا حطوه في العلم تاع قسنطينة. كل تفاصيل تلقوهم عندهم، رقم الهاتف الثابت هايليك، ومن الافضل تروحوا تتقربوا من لنا مباشرة. هذوما الاماكن اللي يقدروا، اماكن تاع البلديات اللي يقدروا يترشحوا للوظيفة. صار البيرات كونستركسيون في ألجي المحمدية يوظف سوبرفيزور hygiène sécurité et environnement une industrie، كاين ان بوست دومونداو 2 ans d'expérience. علام الحراش. نورول أوزالتان في تيزي وزو تدميت يوظف conducteur de grue à Tours، كاين ان بوست دومونداو 3 ans d'expérience. علام دراع بن خضة. رقم الهاتف تاع العلام أمامكم. الجيري ليغابو كاترينغ في برج عمر الدريس بإليزي يوظف اجون بوليفالون دو نيتواياج، كاين ان بوست. علام برج عمر الدريس. لاماش غاز في ألجي براقي يوظف كويزيني، كاين ان بوست دومونداو 1 an d'expérience. خوتي ما تنسوش دائما جام لا فيديو، ابوني للقناه وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد ان شاء الله، وبارطاجيو لا فيديو الماكسيموم، خلوها تلحق للناس خصوصا كي يكونوا هكذا لي زوفر بزاف. صار بسكويتري ديليس d'Algérie في اورون الكرمة يوظف agent de prévention et de sécurité، كاين 2 بوست دومونداو 1 an d'expérience. علام الثانية.
صار فيجيل بلوس في مسيلة بوسعادة يوظف اجون دو سيكوريتي كاين ان بوست اي سانز اكسبيريونس علام بوسعادة. صار امنال في تلمسان سبدو يوظف اجون دو سيكوريتي كاين 5 بوست علام سبدو. ساتيريكس إيريس في سطيف يوظف ingénieur de maintenance industrielle كاين 2 بوست دومونداو 1 an d'expérience علام سطيف. SFMO مساوي في بليدة سوما يوظف ingénieur mécanicien en qualité industrielle تكون عنده 5 ans d'expérience علام بوفاريك. صار وورد ميديسين ليميتد في أوران واد تلالت يوظف ingénieur assurance qualité en industrie كاين 2 بوست ودومونداو 1 an d'expérience علام واد تلالت. أكسيا أغريكولتور في غيليزان يوظف ingénieur agronome كاين 1 بوست علام غيليزان. ERGR صرصو مشرية في نعامة توظف ingénieur agronome كاين 1 بوست علام مقمن بن عمر. ETUSB بومرداس في بودواو يوظف ingénieur hygiène sécurité et environnement en industrie كاين 1 بوست دومونداو 5 ans d'expérience علام بومرداس. Considère travaux publics في ألجي محلما يوظف ingénieur hydraulique تكون عنده 2 ans d'expérience علام زيرالدا. Considère travaux publics في ألجي معلما يوظف ingénieur des travaux publics كاين تكون عنده 2 ans d'expérience علام زيرالدا. شينارو نقولكم خوتي كذلك حطولي في الكومنتار الولايات المعنية توجور باه ندير في بالي هذوك الولايات ونحوس لكم عليهم ان شاء الله. إرنست يونغ في باب زوار توظف انجينيور انفورماتيسيان ولا انفورماتيسيان دومونداو ان بوست وكاين ان ان ديكسبيريونس علام باب زوار. SPA Digital Future في الجيرويبا يوظف ingénieur mécanicien en qualité industrielle كاين 2 postes دومونداو 2 ans d'expérience علام مرويبا. إيرل ليكاوات في عين تيموشنت تمزوغة يوظف ingénieur assurance qualité en industrie كاين 1 poste دومونداو 3 ans d'expérience علام حمام بوحجار. صار DEV تيم في ألجي كوبا يوظف ingénieur de développement informatique كاين 2 بوست علام USMD. ARPCE في ألجي USMD يوظف ingénieur technique électrique et électronique كاين 2 بوست علام USMD. صار الهانيا يوظف ingénieur d'exploitation minière في ميلا عين ملوك علم شلغوم العيد. GTPH ناموس قاسي في تيزي وزو تيكزيرت يوظف ingénieur جيني سيفيل علم تيكزيرت. بيرو ديتود كرفة أمينة في ميلا شلغوم العيد يوظف ingénieur جيني سيفيل كاين 1 بوست ودومونداو 2 ans d'expérience علام شلغوم العيد. في الأخير خاوتي نقولكم حظ سعيد وموفق لكل واحد راهو حاب يتقدم لأحد هذه الوظائف. ما تنسوش دائما دعموني بجيم لا فيديو، أبوني للقناة، تفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد إن شاء الله، وبارتاجيو لا فيديو الماكسيموم خلوها تلحق للناس. كذلك تلقاو رابط صفحة جديد توظيف لليندا ياسمين
على الفيسبوك، تلقاو الرابط تاعها في صندوق الوصف. كذلك ما تنسوش زيارة قناة ليندا ياسمين للطبخ، قناة رائعة جدا تحتوي على وصفات طبخ عصرية وتقليدية، وصفات بسيطة، مقادير في متناول الجميع، كل واحدة خاصة المبتدئات، كل واحدة راهي حابة أسرار نجاح الوصفات ما عليها غير بقناة ليندا ياسمين للطبخ. كذلك نطلب منكم زيارة قناة خالد جيسام مختصة في لا ريباراسيون دي بورتابل تليفونيك، قناة رائعة جدا. تلقاو رابط القناتين في صندوق الوصف، طلعوا عليهم وأكيد راح تستفدوا منهم إن شاء الله في فيديو آخر. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.